وقال سليمان بن بلال حدثني عمرو ثم دار بني الحارث ثم بني ساعده وقال سليمان عن سعد بن سعيد عن عماره بن غزيه عن عباس عن ابيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال احد جبل يحبنا ونحبه قال ابو عبد الله كل بستان عليه حائط فهو حديقه وما لم يكن عليه حائط لم يقل حديقه